تا لام زير تل كاف زبر كا تلك حا بيش حو دال واو بيش دو حدو دال لام بيش دل حدود لام كري دبر لا حدود الله هذه حدود الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الفلاح اسلامک ٹیچر چینل کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سید نثار شرازی۔ امید کرتا ہوں آپ جہاں پر بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ سامعین کرام، آج ہم پارہ نمبر 4 کا سبق نمبر 34 پڑھیں گے، تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تا لام زیر تل کاف زبر کا تل کا حا پیش حو دال واو پیش دو حدو دال لام پیش دل حدود لام کھڑی زبر لا حدود اللہ هذه حدود الله واو زبر و میم یا زبر من ومن یا پیش یو ومن یو طا زیر طی ومن یطع عین لام زیر عل ومن یطع لام کھڑی زبر لا ومن یطع اللہ ها زبر ها ومن یطع اللہ واو زبر و را زبر را سین و پیش سو ورسو لام زبر لا ورسول ها الٹا پیش ہو ورسولہ یا دال پیش ید خا لام زیر خل یدخل ها پیش ہو یدخلہ جیم نون زبر جن نون کھڑی زبر نا جنہ تا دو زیر تن جنات تا جیم زبر تج را یا زر ری تجری میم نون زیر من تا حا زبر تح تا زیر تی تحتی ها لام زبر ہل تحتی ہل حمزہ نون زبر ان ہا کھڑی زبر ہا تحتی ہل انہا را پیش رو تحتی ہل انہار خا کھڑی زبر خا لام زیر لی خالی دال یا زیر دی خالدی نون زبر نا خالدین فا یا زیر فی ها الف زبر ها فیہا واو زبر و ذال کھڑی زبر ذا لام زیر لی ذالی کاف لام زبر کل ذالکل فا واو زبر فو ذالک الفو زا لام پیش زل ذالک الفوز عین زبر ع ذالک الفوز الع ضا یا زیر ضی ذالک الفوز العظیم میم پیش مو ذالک الفوز العظیم تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم واو زبر و ميم يا زبر من ومن يا عين زبر يع ومن يع صاد لام زیر صل ومن يعصل لام کھڑی زبر لا ومن يعص الله ها زبر ها ومن يعص الله واو زبر و را زبر را ورا سین واو پیسو ورسو لام زبر لا ورسول ها الٹا پیش ہو ورسولہ واو زبر و یا زبر یا تا زبر تا ویتا عین دال زبر عد ويتعد دال زبر دا ويتعد حا پیش حو دال واو پیش دو
حدو دال زبردة حدود ها الٹا پیش ہو حدوده یا دال پیش ید خا لام زیر خل يدخل ها پیش ہو يدخله نون الف زبر نا را دو زبر رن نارا خالف زبر خا لام زیر لی خالي دال دو زبر دن خالدا فا يا زير في هالف زبر ها فيها واو زبر و لام زبر لا ولا ها الٹا پیش ہو وله عين زبر ع زال الف زبر ذا عذا با ميم دو پیش بم عذاب ميم پیش مو عذاب مو ها يا زير هي عذاب مهي نون دو پیش نون عذاب مهين ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين واو لام زبر ول لام کڑی زبر لا ولا تا یا زیر تی واللاتي يا همزة زبر يا تا يا زير تي يأتي نون لام زبر نل يأتينا فا ألف زبر فا يأتينا الفا حاذر حي يأتينا الفاحي شين زبر شا يأتينا الفاحشة تا زبر تا يأتينا الفاحشة ميم نون زير من نون زير ني مني سين ألف مد زبر سا من نساء همزة زير إي من نسائي كاف ميم بيشكم من نسائكم فاسين زبر فس تاشين زبر تش فاستش هذه هي فاستشهي دال و پیش دو فاستشهدوا عين زبر ع لام يا زبر لي علي ها نون زير هن عليهن نون زبرنا عليهن همزة را زبر أر با زبر با أربع عين زبر ع أربعة تا ميم دو زبر تم أربعة ميم نون زير من كاف ميم بيشكم أربعة منكم فا زبر فا همزة نون زير إن فإن شين زبر شا هذه شاهي دال و پیش دو شهيدو فا زبر فا همزة ميم زبر أم فأم سين زير سي فأمسي كاف و پیش كو فأمسكو ها نون پیش هن نون زبرنا فأمسكوهن فلام زير فيل با پیش بو یا و پیش یو في البيوت تا زيرتي في البيوت حتى زبر حت تا كلي زبر تا حتى يا زبر يا تا زبر تا يتا وفا زبر وف يتوفى كلي زبر فا يتوفى ها نون پیش هن يتوفاهن نون لام زبر نل يتوفاهن الميم واو زبر مو يتوفاهن الموت تا پیشتو يتوفاهن الموت همزة واو زبر أو يا جيم زبر يج عين زبر ع يجع لام زبر لل يجعل لام كلي زبر لا يجعل لا ها پیشه يجعل الله لام زبر لا ها نون پیشهن لهن نون زبرنا لهن سين زبر سا با يا زير بي سبي لام دو زبر لن سبيلا واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم
فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واو لام ذبر وال لام ذبر لا ولا ذلك لذبر ذا ولا ذا نون زيرني ولا ذاني يا همذا ذبر يا تا زيرتي يأتي يا كلي ذبر يا يأتي يا نون زيرني يأتياني هالف زبرها يأتيانها ميم نون زير من كاف ميم بيشكم منكم فا زبر فا همزة كلي زبر فا ذال وبيذو فآذو ها بيشه ميم ألف زبر ما هما فا زبر فا همزة نون زير إن فإن تا ألف زبر تا با ألف زبر با تا با واو زبر و همزة صاد زبر أص وأص لام زبر لا وأصلح حا ألف زبر حا وأصلح فا زبر فا همزة عين زبر أع فأع را ذري فأعري ضاد واو بيضو فأعرضوا عين نون زبر عن ها بشه عنه ميم ألف زبر ما عنهما همزة نون زير إن نون لام زبر نل إن لام كلي زبر لا إن الله ها زبرها إن الله كاف ألف زبر كا نون زبرنا كان تا واو زبر تو واو ألف زبر و توا بارادو زبر بر توابر را زبر توابر حيا زير حي توابر حي ميم دو زبر من توابر رحيما واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما همزة نون زير إن نون زبرنا إن ميم تا زبر مت إنما تا واو زبر تو إنما التو با زبر با إنما التوبة تا بشتو إنما التوبة عين زبر ع لام زبر لل علل لام كلي زبر لا على الله هذه على الله لام زير لل لام زبر لا لله ذال يا ذير ذي للذي نون زبرنا للذين يا عين زبر يع ميم زبر ما يعم لام وبشلو يعملوا نون سين زبر نس يعملوا نس سين ومت بيسو يعملوا نسو همزة زبر يعملون السوء باذر بي جيم زبرجة بجة هالف زبرها بجها لام زبرلا بجهالة تا دو زيرتين بجهالة ثا ميم بي ثم ميم زبرما ثم يا زبرية تا وو بيشتو يتو با وو بيشبو يتوبوا نون زبرنا يتوبون ميم نون زير من قاف زبر قا را يا ذري قري با دو زير بن قريب
فا زبر فا همزة پیش او فا او لام کھڑی زبر مد لا فأولا همزة زير إي فأولئي كاف زبر كا فأولئك يا زبر يا تا و پیش تو يتو با لام پیش بول يتوب لام کھڑی زبر لا يتوب الله ها پیش هو يتوب الله عين زبر ع لام يا زبر لي علي ها ميم زير هم عليهم واو زبر و كاف الف زبر كا وكا نون لام زبر نل وكانل لام کھڑی زبر لا ها پیش هو وكان الله عين زبر ع لام يا زير لي علي ميم دو زبر من عليما حا زبر حا كاف يا زير كي حكي ميم دو زبر من حكيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما واو زبر و لام يا زبر لي ولي سين زبر س وليس تا تا زير تت وليست تا واو زبر تو وليست التو با زبر با وليست التوبة تا بشتو وليست التوبة لام لام زير لل لام زبر لا لله ذال يا زير ذي للذي نون زبرنا للذين يا عين زبر يع ميم زبر ما يعم لام و بشلو يعملو نون سين زبر نس يعملون سين يا زبر سي يعملون السي يا زيري يعملون السي همزة كلي زبر يعملون السيئات تازرتي يعملون السيئات حتى زبر حتى كلي زبر متى حتى همزة زير إي ذال لي زبر ذا إذا ح زبر ح ضاد زبر ضا حظى را زبر را حضر همزة زبر ح زبر ح أح دال زبر دا أحد ها پیش هو أحد أحده ميم لام پیش مل أحدهم ميم واو زبر مو أحدهم الموت پیشتو أحدهم الموت قاف ألف زبر قا لام زبر لا قال همزة نون زير إن نون يا زير ني إني تابا پیشتب تا لام پیشتل تبتل همزة كلي زبر تبتل نون زبرنا تبتل واو زبر و لام لام زبر لل ولل لام زبر لا ولل ذال يا ذي وللذي نون زبرنا وللذين يا زبريا ميم واو بشمو يمو تا واو بشتو يموتو نون زبرنا يموتون واو زبر و ها ميم بشهم وهم كافا بشكف فا ألف زبر فا كفا رادو بشر كفار همزة بشكو لام كلي زبر مد لا أولا همزة زير إي كاف زبر كا أولئك همزة عين زبر تا دال زبر تد أعتد نون ألف زبرنا أعتدنا لام زبر لا ها من بيشهم لهم عين زبر ذال ألف زبر ذا عذا بعده زبر بن عذابا همزة زبر لام يا زير لي علي ميم دو زبر من عليما وليست التوبة للذين يعملون السيئات
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما सदक़ अल्लाहुल अज़ीम। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। सामीन इकराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फ़लाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फ़लाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।